سلام تنا هبلي كم يتعلو كم يتصنحوا عمنا لما عند فيديونا دما عاوز على تزي عاوز محارة ميديا عزرار بتخينهم زعل فيديوهات أخيبة حزلكم متين أخو كأتم حدا دما وين بوليتيكا خوين بن لا توصل لازمكم ما نستيقظ سمشنا أنها بجزاو يعزحوا ما الاختل لأنه أبصح على يبلو له بعد يجيب له أنا من أول سعيد نزوم بودكاست بجاها نقرب እዙ ፒናትና ሱዳን በቀጥታ ናብ ኢትዮጵያ ክትምር ምዃኑ ይዝሕበር ዘሎ መንግስቱ ሱዳን ዛሃቡ ሓበሬታን ምላሽን እንተዳኔሩ ኣብዛ ሓድሽ ግንባር ክኸፍት ምዃኑ ኤርትራ አሰብን ለግብጽ አሳልፋ እንደሰጠች እየተነገረም ይገኛል። ኤርትራና ጅቡቲ ጋር ወደቦችን ለመገንባት ስምምነት ፈጽማለች ብሏል። ኢሳያስ አፈወርቂ አሰብን ለግብጽ ለመስጠት እያኮበኮቡ እንደሆን زياتو من كالوتو نايز على تزي كالوت حدش تحوريتات بحرب مخان كنرينا سناي مكتتال إنه صدق عبيتنا القناة زي حدش لهمكم صاد لايك شير سبسكرايب نقولكم جمروا نغطل الشماركة ستطالتي بزلهم على تزي عاوز محرامي دخزار زو على حدا فيديو هنا السودمان أول سعيد حدا ملختني هنا دابل النايف اسكي تحوريتان تايو تخطط لنا هنا ملس ملخت لأنه أبصح على يبلو لهم زي عدي سلسخونة يبصح على يبلو لهم برني عدي تتخون بعلي مبصح كوان يري انتايلو الناقد محجي وصورات تقراوت نيرو كابتن نايت تجراي ميديا مسؤول سرح دلوا نايت صمدا حتى تمه نجيب مسرات مصاص صباطيا توم إرتراوي توم تجراوت دقف نزل صمدا استحجزيا مسبلوا إلو أنا نتم العلوي أكل بلسو نتم العلوي أكل سحاتيته كم زي لهم تجراوت أسر اللوم ديتوت سواميلهم كن حسب الله لو مني أنا كوا كن دزغ ما ندوس يمرسن دارجان كله ما أوصي أمم أنت أيد قبورك بهاجر أو خد عد حتته أبو جسي إرتراوي أنا كنا نحنا تجراوتي نايلهم أوش تقع بعلو دقالت عمالتي قدامي تخصم إرترا مستتسقمت تاأنا كل شاب دبلا نايمن إنها تقولوا له صبوخون كله إرتراويان كوينو وقم سمتت لا تقراوتين عيلون لك كما غيرهم يلو قال إيتقا تتهاوي مخنياتات نيروهم نزيهم سي بمحرت واتيهم تدليهم عب إرترا خقمتو تدليهم ناب تتخدو بار حجيب له أنا من أول سعيد نزوم بوصدكاس بجاها نقرب نزوم ويانا يبولوهم سي زين مساكين زمني عسر تخلته بيت مرتي كان زي في التنا غيركم من دلهم أسلام تقراوات سي يعني بجهاتكم أفقدوا لن نخم مهارة تقول فقادك وانا كمنا نايدي نقول بابي فزيد نعانسي بجهاتكم أفقدوا لن تشفينا شوغران ويكا مقنعات غيران كم مهاراسي فقدوا لن كمون تدعى غيركم سي اتي تصمدوناتنا سي كتروري خيليو كمتي ممسبولكموني أنا نزم لعلواي أكال حاتيته 7 ديم 8 أسرات دوت أخلكم برأسرات أوت الله ما ينبلنا قلنا نزين إيرترا نزين تجراوت مساكين أسلامسي بجهاتكم هذا حاجة 11 عمتسي ما أنتي تمرتي خط صلاة فقد لوني خو أبو خصومي أتاقول دايت خوند الله تزغر مكان تاي بمولو بيت فردات ناي تجراي وسينو بتشفينا كمهارة حقاوي له حقا منقستاوي له أما حداريت ناي تمرت منيستر ديا ولا قال لنا أبو خصوم دلا نحنا أبو خصوم بين حقي دلنا إلى أي سرعني سلازي زيا يلمون الله خدي دبال نتايد أنا يقرب بيت لدخانات كل منا بجاه زيا بصح الله يمو زيا عند حرد أجيركا قال كأتيه أم ميديا وزيد معنا نمشيمونا أول سعيد كبرتي هابلي كبله ما أنت زن مساكين تجراوت مقنعات بمقبار تراي كابت مرت عالم تقليلن دبا سان تغير كله يا ميديا وصيه كبرتي هابلك لك عبللي ناي عدنا تتخون قد عاوي لنا عخاي ما حتكون بعلي طويل مسداركون يا مقنعات سي ادي مقنعات تقبر اديها مقنعات تقبر ادي اسياس مقنعات تقبر ادي سبحات افريم مقنعات تقبر مقنعات سي بهلي بعدنا اسلاميت مسغبرته بيت مرت تخوين حرم حاصيب كدان زتخدنه دي بيت مرت تكلكل دلوا ولا ندي امسيلا تشفينا مصات يكبر دلوا ባህልና ኸሙብል ሃይማኖትና ኸሙብል ግን ኣብዚያ እስላሞፎቢያ ኣብዚያ ትሰርሕ ኣብ ካልኣይት ኣብ ካልማሃራት ሳጋረብ ወያነ ትሰርሕ ኣለኹያ ዘረብ ወያነ ኸ በቶም ናይ ዓድዋ ኤሊት መሓደር ታሽሙ ንናይ ትግራወት ናይ 12 ክፍሊ ተማሃሮ ዛሪበለን ኣይፈለጥን ሕጆ ዛረበለን ንኻልኣይ ዓመተን 12 ክፍሊ ንኸይፍተና ከልኪሎመን ንምንታይ መቕናዓት ናየዲኦን ትመስል መቕናዓት ገይረን تا حجي دخل كلتا منجرينو ديا منجرينو مقنعات تقبرنا تقبا عدا منجرينو مقنعات ناقبرتهم كلها نتا اسلاميتي تقراويتي مقنعات تخدين كيلو من 3 عامت بيت تمرتي تطوع بلا إذا حجين إثيوبيان سودانن زسحب زلو قداي
إذا نكتاتو رجلناي إذا بقيح كارتا زلي بقيح حبر تملكت زلي أبزي تي سرعة بالتقنا من سقاسات زي كايدو زلي وتا أبزي توتا هدراو معسكرات زلو كنزلو إذن إثيوبيا نسودانن كسحابي زبهار زلو وتا ناب إيرترا نون ويكا ناب دوب إيرترا كارواي دارغان سلس ينهجرات زراقب مسمري أتتفكروا زلو كنتات جن إثيوبيا بقتتا أتنا سودان كنتات إيدا يتياتر كبسل زلا منجسو سودان كانش إثيوبيا أبزتفلا لي وانا أمس ساعات تسميدو يركب سلزلو إذا كينات ناي سودان بقتتا ناب إثيوبيا كتنبر مخاني زحبر زلو منجسو سودان دحرا الجزيرة زرقحو أبتابات منجس إثيوبيا أبزي بينشانغول زبال مسعبات إمارات عرب تحابيرو وتهدراو معسكرات يهنسن إيدو كنن كندلو مستحبرة منجسو سودان زهبو حبريتان ملاشن انتدانيرو أبزي حدش جنبار كخفت مقانو نتن تاقعي زبلن غرباب تهاجرات ويكا مشارق تأكلاتكا أبدو باتو أبزي تافاف زبوهات بوتا وتهدراو معسكر كركنان هلاو نتن كرقاقتا كفكر مخانيو منجسو سودان نيتيوبيا قبل ملسيهونيو سلازي منجسو سودان مس إثيوبيا بكم زعانت كنتات انتراتي ويكا انترا وريقو نجبتي أبزو تازقت عسكر انتراف كدلا جبتن قدف الداسينا إثيوبيا كتهارمون كتتقعون إف 10 شدشي نفرتو كناتا يدليا كلا يدليا كابزو بوتاز سبقيسا نزي قدف الداسينا يتحقر بتعنون جبت تزقل هذا من قدي سلازي إثيوبيا إذا كايدو زلا تحتاري تكبرات كتقدر انت زي كيلا دوك تبلو انت زي كيلا إذا حرقاتات نزه هاجر يخبزح نسوس لو زغنيقا ودب حورات هاجرات بخنز عينة منقدي كوينات ناي سودان بغطتا ناب إثيوبيا كسساقاقر يكبل لهم عالتي متنقضاتات يحليفو زركب زلو إثيوبيا زلات تقنتات كلاتنا أزن الكتاتلون نعزبون زلناي تهاجر وشتاوي سلامان رقاتان فتسون تحاميسي زركب زلو أزي تفلالي كللات ناي تهاجر كويناتن ورب كويناتن نجيسي زركب زلو أزي أبزلو ولو وانم كنتاتن ناي سودان كنتات نابي إثيوبيا انتدالحمو انت عينت نقرات في التاريخ لمقومات زي شجرة يكون أبي إثيوبيا عابز قنا عنوتي كقاتل إذا هاجر أب تاريخها رئاتو زي تفلت كيناتن عقر قرنياك تستمر سلازي ودب حورات هاجراتن بايتو جتا نايت ودبن أو جوا زركب زلو مجلسيتات نزيز مسل أزو زلو كنتات نهاجرنا إيرترا بغتتا كتسألوا زخلا يكونن نسوس لزقوني بايتو جتا ودب حورات هاجرات نغرباب تهاجرات نجاد كومون ندوب سودان بغتتا إزناي سودان كلتات كتسألون كم زغل أب متنقوتو قليتون تغيسون زركب زلو سم هاجرنا إيرتراغن أبزي كاتي كالن إزغا هاجرنا إيرترا كابزي تفريح زركب زلو سقاتا نتسام قنا كابزي خاف فلتن كتردان تخل حزبن منجسن إيرترا كل جزي سلامونم رقاتهم قدامنا تهتيبهم الناس روح اليوم دركبو إيرترانا أبزو باكرنا أفريكان ما يتكي بحرن رقيتن سلماوتن هاجر بمقان نتا أبزوات فتر زتفلالي حنفشفشن زتفلالي كلولون نعون مفتاح حياة سعرتات ناكادت تركب زلها قرية ما يستيرترا سمشلا انها بقنزو يعزحوا مشلا انها بالصنح هزبي زلم بتميت موتي زلو መንግስቲ ኤርትራ ማሸላ እንዳሃበ ነቲ ህዝቢ ኣብ ደባት ዝነብር ኣጽኒሕዎት ብለኩም ኣላ እዚ ንዓኹም ጥዑም ዜና ኣይኮነት ህወ መንግስቲ ኤርትራ ክቆድሖም ከምኡ ባህሊ የብልና ቃል ምስክርነታ ግን ትሰምዑ ኣለኹ እዚ ስራሕ ናይ በዓል ኣወል ስዒድ ናይ መንግስቲ ኤርትራ ስራሕ እዚ በዓሉ ኣፍ ኣውፅኡ ይዛረብ ማለት እዩ ከምዚ ዓይነት ዜና ግን ኣይትፈትውን እዮም ሓይልታት ምክልኻል ኤርትራ ድዩ ካብ ሕንፃፅ ሓፍ ኣቢሉ ናብ ሕሞራ ወልቃይት ገለ ክመልሶም ፅበይ ደለኹ ኣብ ቀረባ መዓልትታት ምስ ፅምደት ተታሒዙ መንግስቲ ኤርትራ ንምንታይ ድጋፍ ዘይገበረ ዝብል ሕቶታት እንዳተለዓለቐኒ እዩ ምስ ተታሒዙ ከዓ ኩላትና ማሕበራዊ ሚድያ ንፈልጦ ዘሎ ሚድያ ዝትሪእዎ ዘለኹም ቪድዮ ግልፅ ጌርኩም ክትወፅዎ ዘለኹም ምንበር ካሕ ዝንሕግዝ ነርና ኢና እዩ ዝብል ዘሎ ምሻላይ ውሃው ነይሮም እዮም ዝብል ቪድዮ ኣምፂኡ እዩ ከም ምስክርነት እቲ ነገር ንሱ ኣቕሪብዎ ዘሎ مستأول أو زحلفة بزعبا دقاف مهابة حيث تزاري وزن ورزارة دما أو زحجي ساعات كابوزحات ساعات تفلالي عين تحتواتي زل على زلو توسا هون زي فيديو دمسرعيو أذراو هيني قصيل زلو أول سعيدي تحسو تحنصات بيني بمغادة ديوانا قد يفلطوني تحسو آتيوس أو قد خبر ديهم تدلي لكم هم زبها النقرينا تغيروا كوي نزغن خمزينا يتقرحوني سلامتاي سرقتي حسوتي متاللت سلازغونكم معناته بتوم ليتن معلتن بزعبا حيلታት ምክልኻል ኤርትራ መንግስቲ ኤርትራ በዛዕባ ኻልቅ በዚህ ሰዓት እንግዲህ አንድ ጥብቅ የተባለ መረጃ እየተሰማ ይገኛል ኤርትራ አሰብን ለግብጽ አሳልፋ እንደሰጠች እየተነገረም ይገኛል
ዘናሽናል ጋዜጣ ዛሬ እንደዘገበው ግብጽ የአፍሪካ ቀንድ አካላት ከሆኑት ኤርትራና ጅቡቲ ጋር ወደቦችን ለመገንባት ስምምነት ፈጽማለች ብሏል። ቅርበት ያላቸው ምንጮች በዋቢነት የጠቀሰው ዘገባው ግብጽ እምብዛም የሚዲያ ሽፋን ባልተሰጠውና ባልተወራለት መንገድ ከሁለቱ ሀገራት ጋር የፈጸመችው የስምምነት ፊርማ የኤርትራን አሰብ ወደብና የጅቡቲውን ዱራሌ ወደብ አቅም ማሳደግ በሚል መሆኑን አብራርቷል። ዘናሽናል ዘገባ ይህ ብዙ ያልተወራለት ስምምነት ከኤርትራ ጋር የተፈጸመው ከአንድ ወር በፊት ፕሬዝዳንት ኢሳያስ አፈወርቂ በካይሮ ጉብኝት ባደረጉበት ወቅት እንደሆነም አስታውቁም። ግብጽና ጅቡቲ ግን በከፍተኛ ባለስልጣናት መካከል መፈራረማቸውንም አስረድተዋል። እነሆ በዚህ ሰዓት አሰብን አስመልክቶ ለኢትዮጵያውያን መልካም ዜና የተሰማ አይመስልም። ኢሳያስ አፈወርቂና አልሲሲ ኢትዮጵያ ላይ ማሴራቸው ቀጥለዋል። ወትሮንም የኢትዮጵያን ውድቀት የሚመኙትና ኢትዮጵያን ለመጣል ሌት ተቀን የሚታትሩት እነዚህ ሁለቱ መሪዎች በአዲስ አጀንዳ ብቅ ብለዋል። ኢሳያስ አፈወርቂ አሰብን ለግብጽ ለመስጠት እያኮበኮቡ እንደሆን ተሰምቷል። ግብጽ በአሰብና ጅቡቲ ወደቦች ለመገንባት ስምምነት ላይ መድረሷ እየተገለጸ ይገኛል። ዘናሽናል ጋዜጣ እንደዘገበው ግብጽ የአፍሪካ ቀንድ አካል ከሆኑት ኤርትራና ጅቡቲ ጋር ወደቦችን ለመገንባት ስምምነት ፈጽማለች። እንደ ዘገባው ይህ ስምምነት ግብጽ በአባይ ወንዝ ላይ ጉዳይ በገባችበት ውዝግብ በኢትዮጵያ ላይ እያካሄደች ያለው ጫና አንዱ አካል መሆኑ ተሰምቷል። ቅርበት ያላቸው ምንጮቹ በዋቢነት የጠቀሰው ዘገባው ግብጽ እምብዛም የሚዲያ ሽፋን ባልተሰጠውና ባልተወራለት መንገድ ከሁለቱ አገራት ጋር የፈጸመችው የስምምነት ፊርማ የኤርትራውን አሰብ ወደብንና የጅቡቲን ዶራሌ ወደብ አቅም ማሳደግ የሚል መሆኑን አስረድቷል። እናንተስ በዚህ ጉዳይ ምን ትላላችሁ? ሐሳባችሁን አጋሩኝ።